Hey guys، أطيب أكلة عند اللبنانية هي الملوخية. تعالوا نشوف الطريقة. أول شي بدنا نسلق الدجاج، وبهيدا الوقت بدي أقطع الكزبرة تقطيع ناعم، وبدي أقطع نص بصلة تقريبا كمان تقطيع ناعم. بس يخلص الدجاج بدي فرنسهم. وهلأ بحط الطنجرة على الغاز وبزيد ملعقتين زيت، راس توم مدقوق، وبزيد البصلة يلي قطعتها وبقليهم كتير منيح، وبس يستووا رح زيد عليهم الكزبرة. بقليهم شوي، برجع بزيد عليهم الملوخية، بس بزيدهم شوي شوي، ما بنزلهم كلهم مع بعض، لا بصير نزلهم هيك مثل ما عم تشوفوا بالفيديو شوي شوي بهاي الطريقة. وبصير قلبهم شوي. وبس خلص رح جيب المرقة الدجاج وزيد عليهم. بدي اغمرهم بالمرقة، برجع بملحها وبزيد الدجاج اللي فرنسته ونتركها تستوي. وهون ليكو التقديم مع حامض.